أنا أولا باغي نطلب من العصبة والرئيس، رئيس العصبة، باغي نطلب واحد الملتمس ديال الأحداث اللي جرات الحسنية سيدي سليمان. وكانت المهم تنعتبر أن طاقم المسير كان واحد الحكم اللي شوية قاسي بالنسبة ليه، ولا سيما ان واحد الشيخ ديال كرة القدم عبد الرحمن بهادي اللي هو اخر حياته و hospitalisé وتيتلقى واحد الحكم اللي قاسي، وحقيقة لا دخل له فيه، لانه اصلا هو في السبيطار ديال الدار البيضاء ناعس 3 شهور قبل ما يجرى هذاك الشيء. كنطلب واحد الملتمس معايا للعصبه باش اولا هذاك الشخص ملي كان عنده 16 سنة الى حدود دابا عنده 88 سنه، هو في الفريق كلاعب كمدرب كمسير، وفي الحقيقة شفنا فيه على الخير، وما كنتمناوش انه ينهي حياته الرياضية في هذا الحكم. كنطلبوا منكم ان نلتمسوا منكم ان هذا الشخص نبغيو نودعوه، ما عرفنا شكون السابق حنا ولا هو، ولكن بواحد الجو رياضي وروح رياضي. الا سمح لي الجميع الكريم، عندي واحد النقطه. مثلا كنديروا التكوين ديال الفئات الصغرى، الوقت اللي تينضج لينا واحد اللاعب ما تيبقاش اليد ديالنا عليه، تيمشي، وبالتالي الفريق تيبذل واحد المجهود، وبالتالي ما تيستافدش من هذه الفئات اللي راه هو كونهم سنين. المهم هذا نقطة داوها العصبة باش الانتقالات ديال.